What? Control. What? السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، كيف حالكم شباب وصبايا؟ رجعنا فيديو جديد وحلقة جديدة عن فورتنايت بعد غياب 3 أيام عن 4 فورت 5 6. المهم ليس مو مهم. المهم راح تشوفوا بهذا الفيديو إن شاء الله اثنين منوب عم بيلعبوا لعب ولا أجمل ولا أكثر من هيك خرافي، يعني بدك تصير منوب شاهد واستمتع. مشاهدة ممتعة نهاية الفيديو، وما تنسونا من ال like والاشتراك، وارجو انكم تكتبوا لي لاي ثانية وصلتوا بالمشاهدة، لانه هذا الشيء جدا مهم. عم بحاول اصغر لكم فيديوهات فورتنايت لان بشوف متوسط المشاهدة جدا قليلة، فلذلك ارجو منكم يا ريت تكتبوا لي لاي ثانية انتم وصلتوا، حتى لو طلعتوا بنص الفيديو ماشي، او اكتبوا لي بشكل تقديري، يعني اكتبوا انزلوا بالتعليقات اكتبوا لي وصلنا لنص الفيديو. تمام؟ مشاهدة ممتعة لنهاية الفيديو. مين هي زتة؟ ما بعرف، هو هون يمكن تحت. رد طلع انا من فوق. زتون وينه؟ قتلته. ايش رايك معلم بالتحقيق؟ ناس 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 ورانا، لك سيبك منهم يا شيخ. طلع هذا، طلع شو هذا باني بيت. ننزل عليه؟ ايه هو اتوقع بارك بال bush. ها بال bush كوني جوا بقول. What? Controller player. شيكو. اثنين لحقت؟ ما بعرف يمكن. No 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 no. ما في حدا فوق معلم. بس ما جابتكم بالعن. One knock. ضل واحد تحتنا. ها يا حرام كأكل في راسه. يا ايش عم ببنوا باخر دقيقة. انا بس عم تحتي. طالع عندي عبودي، ابني بالحجر عبودي. ها معك شي زدت عليهم، حركهم هدول من تحت من الاثنين. ركز معي على هاد. هو هون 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 عبودي، خليك على الصدر هون. ضربته 36 زق بيضة بيضة. ركز هون هون هون، واحد knock مات. حلو ماتوا الاثنين، ضل واحد هذا تحتنا بس. وينه هذا؟ قتلته. knock الاول معلم. بيكوب بيكوب يوم اتوقع نلاقيهم. طلع لي طلع جبلين. ده عرضه مع اهل البيكوب على هذا. خرافي معلم. في بنزين بس. حلوات السيارات ها، ان شاء الله ما يشيلوهم طبعا. فونا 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 فونا. ايوه. زين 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 تيزات انت. انا ليش ماني شربان مني بالاول؟ الله الله. شوف والله جالس فيهم، بس خليه ينزل. طلع ساعده عبودي، عبودي وضعه زبالة. وانت بخاتي والله شاله. انت واي. عمي سلفستر ارضية وهرم كفو والله. bot له. خلي ها. لا تحرق حالك. ترك له اياه كلها بابا اساسا ها. عبودي يلا بدي احترق، مات عبودي. عبودي نزل. طلع طشة. ما في مربوط مع هذا، كسر كسر هذا هون التحتانيات. نزل وراك. اخلط امه. اشرب مني اشرب مني. ما ضل غير واحد. هو واحد ولو شباب. اعطيه مني يا عبودي اعطيه. وين راح؟ كسرها كسرها بتنكسر فيه. ليش عم نقدر نضربه لابن الحرام؟ ال zone عنده ها. سور ال bush ما يتخبى bush يلطكن ها. ليش شلون بدنا نضربه؟ يا زلمة ولا رصاصة لحد الآن صابته، تخيل. bot هو مو انت طبعا. هو عم بقرب على ال drop معلم. انت عبودي طلع معلم عبني هيك وهيك صاير. اي اي على البس بسوني. اخلط امه يطلع من فوقها. الله. طعمه دمه ابيض صار. اوف يا زلمة هلكتني هلكتني. لو عجبك الفيديو ما تنساش تتفرج على الفيديو ده وكمان الفيديو ده، وما تنساش تعمل subscribe للقناة وتفعل خدمة الجرس علشان يوصلك كل جديدنا.